السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نشارك معكم هاد الطاجين بالخضر، كيجي لذيذ بزاف، اكثر من رائع. نبداو على بركة الله. عندي هنايا الدجاج كنقطعو طريفات صغار. بالنسبة للتوابل عندي التحميرة والملحة، الخرقوم والفلفلة والثوم بودرة، والخضار عندي البصلة، بطاطا، قرعة، الدنجال والفلفل والمطيشة. كنقطعهم دوائر. بالنسبة لهنا الزيت كندير واحد 6 المعالق ديال الزيت، كنخليهم يسخنوا واحد شوية، كندير عليهم الدجاج. بالنسبة للدجاج علاش قطعته طريفات؟ حيتاش الخضرة درتها رقيقه باش دغيا يطيبوا يعني في وقت واحد. هنايا البصله كنشلضها كنضيفها عليه، كنقلب شوية هكا، ومن بعد ما كتنزل شوية البصله كنزيد عليها التوابل. كنقلبهم، كنسد عليهم غير واحد شوية حتى تنزل البصله وطلق شوية الماء ديالها. ديك الساعات نزيد عاد الخضر ديالي. بالنسبة للثومه بودره غيديروها حيتاش كتعطي واحد المذاق زوين بزاف لهاد الطاجين. ثقوا بيا راه واحد المذاق رائع، وملي كلاوه في الدار قالوا لي هاد الطاجين في بلاصتو واحد المذاق ما نعاودش لكم، مع انه غير بالخضره الصراحة والدجاج، ولكن المذاق زوين بزاف وما نعاودش لكم على الريحة اللي راه تطلع دابا. المهم كناخذ الخضرة ديالي كما كتشوفوا قطعتها دوائر، غير القرعة اللي كانت صغيرة يعني الدوائر ديالها صغار، ولا كانت عندكم كبيرة غير هي الصراحة الصغيرة كتكون طرية وكتكون لذيذة على الاخرى. صافي هنا كنستفوهم بهذه الطريقة. بطبيعة الحال نتوما ممكن تستفوها بالطريقة اللي عجباتكم، ولكن انا عجبني هكا هذا الشكل. صافي غادي نستمر حتى نكمل الخضرة اللي عندي بهذه الطريقة، كندير حبه حبه. ثقوا بيا راه المذاق زوين بزاف والريحه طالعه زوينة بزاف، غير جربوه وساهل اسهل ما يكون. صافي هنا من بعد ما كنستف كنمرق بالماء طايب، ضروري الماء يكون طايب. صافي غير بدا يطبخ الطاجين ديالي واحد شوية، كناخذ واحد المعلقة وكنبدا ناخذ شوية بديك المرقه اللي كتكون مع الجوانب، كنبقى نديرها فوق من الخضرة باش هكا الخضرة تملح لي، وفي نفس الوقت تكون فيها النكهة ديال التوابل. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تدعموني بالاشتراك وتبارطاجيو القناة. خليتكم على خير ودمتم سالمين.